السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو ومع درس جديد إن شاء الله، درس التكامل لانتيغراسيون. هذا الفيديو يمكن يشوفوه الناس اللي كيقراو بالفرنسية وحتى الناس اللي كيقراو بالعربية. نبداو نيشان في الكور ديالنا. بالنسبة لهذا الكور كنظن أنه درس مهم جدا. صافي هادشي اللي كاين، درس مهم وزوين وسهل، فما خصكمش تضيعوه. لي نوت ديالو ما خصكمش تضيعوه، زعما ما تفهموش كمفاهيم كمدارك تكونوا عارفينها. علاش هاد الدرس تيتعتبر مهم؟ لانه التطبيقات ديالو كثيره، ياك، وحتى الناس اللي غيقراو غيتبعوا في فيزيك، سواء فيزيك سواء شيمي سواء المات، فهم غيحتاجوا لانتيغرال اللي هي كتحسب لنا التطبيقات ديالو كثيره بزاف. ومن التطبيقات ديالو اللي غنشوفوها في هذا الكور في الاخر ديال هذا الكور هي حساب المساحات والاحجام. صافي، وماشي اي مساحات وماشي اي احجام، بل هي مساحات واحجام اللي ما كناش كنعرفوا كاع، ما كناش كنعرفوا كيفاش نحسبوها قبل. مفهوم؟ المهم نبداو نعتبروا بعدا واحد الداله. نقول تعريف، فوالا تعريف لا تيبان لكمش، كتبوا هنا تعريف سواء اف، نقول لتكن اف دالة متصلة. مزيان، علاش متصلة؟ او متصلة بيان سور على واحد المجال ا بي. علاش؟ لان كل دالة متصلة فهي تقبل دالة اصلية. مزيان فوالا، هو اف، نقولوا اف كبيرة هي الدالة الاصلية ديالها، دالتها الاصلية. مزيان، هاد الدالة الأصلية ديالها حتى هي فين معرفة على أ بي، لأن الدالة اف صغيرة متصلة على أ بي، إذا تقبل الدالة الأصلية معرفة على أ بي. مزيان، ألو هذه هي الديفينيسيون. العدد لو نومبر، فوالا اف الدالة الأصلية تنقولها بالفرونسي اون فونكسيون بريميتيف، فوالا définie sur أ بي. لو نومبر اف، شوف دابا شنو كتبت هنا، اف كبيرة، اف دو بي موان اف دو ا، هاد العدد هذا يعني الدالة اف كنعوضو فيها بي وكنعوضو فيها ا، كنديرو الطرح ما بيناتهم. هاد العدد اللي كيخرج لنا اش كيتسمى؟ يسمى تكامل الدالة اف من ا الى بي. هاد العدد كيتسمى التكامل ديال اف صغيرة من ا الى بي، ونرمز له ب فوالا لانتيغرال من ا لبي، تكامل ديال اف دي اكس دي اكس. هاد دي اكس شنو هو؟ وهاد علاش هاد لو سامبول هذا اللي كيشبه الاس؟ نورمالمون كيشبه الاس، هو بحال الاس مجبده. هاد الشيء غنشرحو لكم في منين نبغيو نهضروا على الاحجام والمساحات، غادي نهضروا على هاد لانتيغرال اش كتعني، لانتيغرال دو ا بي. ودابا عقلوا عليها بحال هكا. دونك هاد لانتيغرال هذا هو الرمز ديالو، يعني شنو؟ لانتيغرال دو ا بي، التكامل من ا الى بي ديال اف دي اكس دي اكس. شنو هو؟ لاحظوا هنا اف صغيره، التكامل ديال اف صغيره هو اف دو بي موان اف دو ا، تو سامبلومون. الوغ واحد الداله اف صغيره بغينا نحسبوا التكامل ديالها، شنو خاصها بعدا تكون متصله بداك المجال ا بي. دوزيامون خصنا نلقاو الداله الاصليه ديالها. الوغ الا كانت عندنا الداله الاصليه كيمكننا نحسبوا التكامل. مزيان، اذا خصكم اللي ما ضابطش الدوله الاصليه خصو يمشي يضبط امر. انا داير كور ديال الدوله الاصليه، داير واحد الفيديوهات فيهم جميع الدول الاصليه، شي جوج ولا ثلاثه الفيديوهات فيهم تذكير حول الدول الاصليه. المهم هاد فوالا هاد العدد كيتسمى التكامل. مزيان، دونك كما كتشوفوا هاد اف كبيره هي الاصليه ديال اف صغيره. هادشي كيقول لنا انه الا بغينا نحسبوا التكامل خصها تكون عندنا الداله الاصليه. نديرو ان اكزومبل. مثلا بغينا نحسبوا الانتيغرال ديال
ديال واحد على إكس من مثلا من أو إلى أو أس 2، من أو لأو أس 2. مزيان، دي إكس. فوالا، هذا كيتسمى الانتيغرال في المجال في ديال الدالة واحد على إكس في المجال أو أو أس 2. تالي بلاتي قبل ما نكتبها هكا، بلاتي نكتبها بحال هكا، ناخدو بأن اف دو إكس هي واحد على إكس، ياك؟ بيان سور هاد الفونكسيون ديفيني في ار إتوال. حنا بغينا نحسبو التكامل في المجال او كاري مع او، راكم عارفينو لو نومبر دو لير، عدد اولار اللي كيساوي 2.72 تقريبا. دونك الانتيغرال من او ل او كاري ديال اف دو اكس دي اكس شنو هو؟ هو الانتيغرال من او كاري نعوضو اف دي اكس اللي هي واحد على اكس دي اكس. الوغ دابا كيما كتشوفو خصنا الدالة الأصلية، باسكو حنا كنعرفو اون جينيرال كيما قلت لكم، نكتبها هنا الانتيغرال دو ا بي ديال واحد الفونكسيون اف راه اف دو بي موان اف دو ا افيك غونت اف هي لا بريميتيف ولا الأصلية ديال بوتيت اف. شنو هي الأصلية ديال واحد على اكس؟ vous connaissez bien que la primitive de 1 sur x هي ln، parce que ln prime de x هي 1 sur x، وبالتالي فإن الأصلية ديال 1 sur x هي ln prime de x. وكتعرفوا بأنه كاين واحد الدالة عندها بزاف ديال الأصليات ديالها، ماشي غير وحدة. كاين اللي غيقول لي راه 1 sur x بلس كونستونت، لا تمشي هكا. كاين اللي غيقول لي بأن البريميتيف ديال 1 sur x هي يقول لي هي ln de x بلس كونستونت، ياك؟ عندكم الصح، ولكن شنو خصكم تقولوا، شنو خصكم تلاحظوا، هو انه ديك كونستونت كتمشي، حيت عندنا هنا ناقص. افترضوا انها كاينه هنا هاد اف دو بي هي واحد التعبير بلس كونستونت، ياك؟ وهذه هي واحد التعبير بلس كونستونت. ملي غنحيدو الاقواس غتمشي هاديك كونستونت مع كونستونت، فهم؟ هاديك كونستونت غتمشي مع هادي، فبالتالي فاحنا كنحتاجو غير لهاد الجهه هادي، ما عندنا ما نديرو بهاد الكونستونت. دونك هنا غنقولو تو سامبلومون هي الين، هي الالين. وكيفاش كنرمزو لهاد التعبير هذا اف دو بي مو اف دو ا؟ عنده واحد الترميز اخر اللي هو نقدرو نرمزو له بحال هكا اف، اللي هو اف دو اكس ا لبي. هاد التعبير راه كيعني هو كيساوي اف دو بي مو اف دو ا، فقط الترميز هذا كيترميز، بعد ما نكتبو هادي كامله كنكتبو هادي. دونك علاش؟ باش نعرفو فين غنعوضو هادي دو اكس، باش نعرفو فين غنعوضو. دونك هنا الاصليه ديال ان سور اكس هي ال ان دو اكس، ياك؟ ونديرو هنايا لي بورن او كاري، نزيدو نكملو نحسبو. دونك سي ال ان دو او كاري، دابا غنديرو هاد اللقطه هادي اف دو بي مو اف دو ا، نعوضو ب او كاري ناقص نعوضو ب او، عوضنا ب او كاري ولا ال ان دو او كاري موان ال ان دو او. ال ان دو او هي واحد، بيان سور غادي نقدرو نبسطوها جوج ال ان او موان 1، ال ان او هي واحد، دونك سي دو موان 1، دونك سي 1. مزيان. الوغ هذا ان اكزومبل اللي هو مزيان. واحد القضيه ما هضرتش عليها، وهي علاش هاد الانتيغرال وعلاش هادشي. المهم نقدر ندير واحد الفيديو اللي هو ماشي ضروري تكونوا عارفين، واحد الفيديو اللي هو تثقيفي على الانتيغرال، منين جات، كيفاش، واحد النبذه تاريخيه عليها. اللي بغى هاد الفيديو ان شاء الله يقول يكتبها لي في لي كومونتير. واحد القضيه ثاني خصكم تعرفوها هي ملي كنكتبوا الانتيغرال ديال واحد الفونكسيون، الانتيغرال دو ا بي ديال واحد الفونكسيون اف دي اكس دي اكس، خصكم تعرفوا بان هاد الاكس راه كيفاريي اونتر ا و بي، يعني هو متغير في المجال ا بي، كيتبدل في المجال ا بي. اوكي، يعني الا كان دابا هو المجال ا بي هو هذا اكس، راه كيفاريي هنايا. مزيان، بما انه متغير فيمكن نقدروا نديروا تغيير متغير، نقدروا نديروا بزاف ديال الحوايج. فهاد الاكس نقدروا نحطوا بلاصتو تي مثلا، هذا نديروا مثلا اف دو تي دي تي. الا شفتوا هادي متخلعوش، راه بحال اكس بحال تي بحال اش بحال تيتا بحال كلشي.
مفهوم؟ هادشي بغيت نقول لكم هاد القضيه انها مهمه بزاف. هاد التكامل عنده واحد الخاصيات اللي خصكم تعرفوهم وكينفعوكم بزاف في لو كالكول. هاد الخاصيات هما كاينه علاقه شال وكاين خطانيه. الخطانيه لا لينياريتي دو لانتيغرال. كاين لا غولاسيون دو شال. لا غولاسيون دو شال اش كتقول لنا؟ غنكتب هنا غولاسيون دو شال. دو واحد اس هنا هكا تكتب شال باللغه العربيه علاقه شال باينه. كاينه هذه في المتجهات، هاد العلاقه كاينه في بزاف وكاينه حتى في الانتيغرال. لكن بغينا نحسبوا الانتيغرال دو ا بي ديال واحد الفونكسيون اف دو اكس دي اكس، وكان عندنا واحد لو نومبر سي اللي كاين ما بين ا و بي، يعني واحد العدد سي بلا ما نكتبوه بلاش. نقدروا نديروا الانتيغرال من ا لسي اف دو اكس دي اكس بلوس الانتيغرال من سي لبي اف دي اكس دي اكس. يعني في العوض ما نانتيغريو من ا حتى لبي نقدروا نديروا واحد البوان، نحبسوا واحد البوان ونكملوا عاوتاني من داك البوان حتى لبي. فهم؟ هادشي غنشوفوه عاوتاني في المساحات غتفهموا مزيان. المهم هاد الكور غتفهموا مزيان حتى الاخر عاد تعرفوا اش كاينين وشي حوايج. هذه هي لا غولاسيون دو تشار. بيان سور خص هداك سي يكون اونتر ا اي بي. مزيان. كاينه علاقه ثانيه ولا لا لينياريتي. لا لينياريتي دو لانتيغرال، خطانيه التكامل. الخطانيه لا لينياريتي. مزيان. الخطانيه تو سامبلومون هي بسيطه، لان اللي كان عندكم الانتيغرال دو ا بي ديال واحد الكا، عدد كا من ار، هي بين قوسين نكتب هنايا كا فوا اف دو اكس. هذا الكا يمكن له يخرج برا ا بي كا لا خرجنا الكا، اش باقي تيدير تما ديال اف دي اكس دي اكس. فهم؟ هذاك الكا يقدر يخرج. باغ اكزومبل مثلا عندنا الانتيغرال ديال جوج على اكس، بحال قبيله باش حسبنا من او كاري. هنا عندنا جوج على اكس، نقدروا داك الجوج نخرجوه برا بحال هكا، نخليو هنا واحد، خرجوا جوج برا وديجا حنا حسبنا هادي. نسيت نكتب لكم الجوج، هذاك الجوج نخرجوه برا وهادي ديجا حسبناها، تا الاخر النتيجه كتخرج لنا جوج. اوكي مزيان. اذا هذه كتسمى الخطانيه. كجينيراليزاسيون لهاد العلاقه يقدر يكون عندنا نكتبها لكم هنا، يقدر يكون عندنا بلاصه هاد الكا نديرو شي الفا، نديرو الفا اي بيتا بجوجهم كاينين في ا. واحد الفونكسيون اخرى جي ولا كانت عندنا اف و جي بجوجهم كونتينيو في ا بي بلا ما نقول لكم هادشي. دونك الانتيغرال ديال الفا فوا اف دو اكس بلس بيتا فوا جي دو اكس دي اكس، هادي نقدر نفرق الانتيغرال، نقدر نفرقو بحال هكا ا بي الفا اف دي اكس دي اكس بلس الانتيغرال من ا بي بيتا جي دو اكس دي اكس. وعاوتاني هاد الفا تقدر تخرج برا، هاد الفا و بيتا، دونك نقدر نكتبها بحال هكا، هي الفا الانتيغرال ديال اف دي اكس دي اكس من ا بي بلس بيتا فوا الانتيغرال من ا بي ديال اف ديال جي دي اكس وي دي اكس. هذيك تسمى الخطانيه. هادشي غتعرفوه ملي نبغيو نديرو دي زابليكاسيون، ملي نبغيو نحسبو. اذا نديرو دي بتيت اكزومبل. ناخدو باغ اكزومبل هاد الفونكسيون هادي، نسميها هاد الانتيغرال نسميوه اي، نحسبوه ايكال اللي هو ايكال الانتيغرال de 1 à 2 ديال 2 sur x au carré
دي اكس. هذه كل واحد وكيفاش غيدير لها. كاين اللي غيشوف نيشان غيعرف شنو هي البريميتيف ديال جوج على اكس كاري. نيشان غيقول البريميتيف هذه الطريقه الاولى، غيقول ديريكتومون هي موان 2 سور اكس، حيت هذه المشتقه ديالها هي هذه. فوالا هذه هي الاصليه ديال هذه. دونك من 1 حتى ل 2 وغيحسب، غيعوض ب 2 تخرج موان 2 سور 2 موان غيعوض ب 1 تخرج موان 2 سور 1. دونك هادشي كامل هادي موان 1 وهادي تولي بلس 2 اللي هي 1 في الاخر تخرج. كاين اللي غيشوف طريقه اخرى غيدير لها ايكال ويشد هاد 2 يخرجها برا هكا، تبقى الانتيغرال من 1 حتى لجوج ديال 2 وهذه النتيجه. من 1 حتى ل 2 ديال ملي تخرج جوج غتبقى 1 على اكس او كاري، حيت كاين البرودوي كاين الضرب بين هادو دي اكس. وعاد يشوف ان هادي كاين اللي كيشوف بشويه بشويه، هادي غيقول انا عارف غير موان زان سور اكس كاري. اش غيدير لها موان باش تبان له هادي، وغيدير واحد الموان واحد اخر على برا هنا. موان هي بلس تو سامبلومون. هو عارف موان زان سور اكس كاري راه هي الاصليه ديالها هي 1 سور اكس. فهم علاش؟ حيت 1 سور اكس لا دير بينها هي موان 1 سور اكس كاري. دونك اش غيدير لهاد الموان هذا اللي هنا يخرجوا برا، يتضرب في هاد الجوج تولي موان 2 انتيغرال دو 1 ا 2 ديال غتبقى لنا موان 1 سور اكس كاري دي اكس. دونك سي موان 2. واخا هادي طويله شويه ولكن باش نفهمكم وصافي. من بعد غتبقاو تخرجوا بهاد الطريقه تولي دغيا تشوفوا لي بريميتيف مزيان. دونك هادي باينه بريميتيف ديالها هي 1 سور اكس، نديرو من 1 حتى ل 2. دونك سي موان 2 فاكتور تعوضوا ب 2 حيت خاصكم هادشي راه عامل لا، يعني خاصكم ديروا اقواس. تعوضوا ب 2 اللي هي 1 سور 2 وتعوضوا ناقص تعوضوا ب 1 1 سور 1 اللي هي 1. هذه كامله هي موان 1 سور 2 يعني موان 2 فوا موان 1 سور 2 غتخرج لكم 1 في الاخر. فوالا يعني نفس النتيجه. مزيان نشوفوا عاوتاني هاد الدوزيام اكزامبل اللي هو نسميوه جي. هاد الانتيغرال جي ايغال الانتيغرال من 0 حتى ل 2 ln 2. هاد 2 ln 2 راه عدد بلاتي ما كيبانش. نكتب شويه لتحت. جي سي الانتيغرال de jusqu'à 2 ln 2 ديال ديال اكسبونونسيال t sur 2 dt. دونك هنا الفونكسيون هنا لاحظوا كاينه تي ماشي مشكل نحسبوها بحال اكس، كاينه تي sur 2 في الاس ديال الاكسبونونسيال dt. دونك الفونكسيون ديالنا هنا هي f de t ايكال اكسبونونسيال t sur 2. هذه خصنا نلقاو الاصليه ديالها f de t égale exponentielle t sur 2. هذه هي الفونكسيون ديالنا. خصنا نلقاو الاصليه ديال هذه. بيان سور نعطيكم اون جينيرال الا كانت عندنا ولا الفونكسيون هي دي اكسبونونسيال ا تي، الاصليه ديالها الاصليه ولا لا بريميتيف كتكون هي 1 سور ا فوا اكسبونونسيال ا تي. فوالا هذه هي الاصليه ديالها. علاش؟ حيت هذه ملي غنديريفيوها كنضربوا كتخرج كيفاش حيت ملي كنديريفيوها هي 1 سور ا في الديريفي ديال اكسبونسيال ا تي، والديريفي ديال اكسبونسيال ا تي نكتب هنا بريم. شنو هي الديريفي ديالها؟ فوالا 1 سور ا هي الديريفي ديال هذه ديال ا تي في اكسبونسيال ا تي، و ا تي بريم هي ا غتمشي مع هاد الا غتبقى لنا اكسبونسيال ا تي. دونك البريميتيف ديال اكسبونونسيال ا تي هي 1 سور ا فوا اكسبونونسيال ا تي. اون جينيرال ملي يكون عندنا اكسبونونسيال شي عدد مضروب في اكس مثلا 3 اكس، الاصليه كتكون هي واحد على هذاك العدد مضروبه في اكسبونونسيال هذاك العدد في اكس تو سامبلومون. فوالا اللي الناس اللي عارفين الدوله الاصليه قارينهم مزيان راه ما غيوحلوش هنايا.
خاصكم غير تعرفوا بان الانتغراسيون ولا التكامل راه مبني على الدوال الاصليه. مزيان. اذا عرفنا شكون هي البريميتيف ديال هذه. دونك غنجيو نيشان غنديروا البريميتيف هنا الوسط غنديروها وهنا نديروا لي با 2 ال ان 2. البريميتيف غتكون هي كما قلنا هنايا عندنا تي سور 2 نكتبها لكم مزيان. عندنا هنايا الاس هنايا كاينه تي سور 2 يعني فحال عندنا هادي راه بحال اكسبونسيال 1 على 2 في تي. بالتالي الاصليه ديالها اش غتكون هي 1 على هذاك العدد اللي هو 1 على 2 في اكسبونسيال 1 على 2 تي اللي هي تي على 2 تي على 2 واحد على 1 على 2 هي 2 دونك غتكون هي 2 اكسبونسيال تي سور 2. دونك هنا بريميتيف هي 2 اكسبونسيال تي سور 2. هذاك 2 نقدروا نخرجوه اخباركم انه حتى من هنا نقدروا نخرجوه يمكن نديرو غير فحال هكا باش يجينا التعويض ساهل. كيفاش يمكننا نخرجوه يكفي ترجعوا غير للخاصيات اللي قلنا في الاول دو فاكتور ونعوضو اكسبونسيال نعوضو ب 2 ln 2 هي الاولى دونك غتكون 2 ln 2 sur 2 هاك موان نعوضو ب 2 اكسبونسيال 2 sur 2 اللي هي 2 فاكتور هنا غتمشي 2 مع 2 غتبقى اكسبونسيال ln 2 اللي هي 2. هاد الاكسبونسيال و ln راهم الداله وحده الداله الاكسيه ديال الاخرى موان هنايا اكسبونسيال 2 sur 2 هي 1 دونك او على بويسونس 1 اللي هي او. دونك غتبقى لنا هاد العدد هذا نشروه وخليوه هكا اللي بغيتو. كنتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو. الى الفيديو القادم ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.